كل سنة وانتم طيبين. حبيت افرجكم اليوم على بعض مشتريات رمضان. دي اطباق ورقية مكتوب عليها عيد مبارك من الفيبرا بالنسبة لسكان هولندا. هي كمان صينية مكتوب عليها رمضان كريم، بلاستيك بس نوعية حلوة، من محلات العربية، مغاربة، صوماليين، هيك تلاقوها متوفرة عدة أشكال. هذا جاني هدية من رفيقتي. كمان هنا في محل في أمستردام بيع فوانيس رمضان. كمان بيسوي صوت. كمان هاي لزينة الأطفال، تحطوا فيها حلويات للأطفال، أوراق، يعني أكياس ورقية تحط فيها هدايا للأطفال على رمضان من الأكشن. كمان هي علب ورقية من الأكشن تحط فيها هدايا في العيد، مكتوب عليها عيد مبارك. كمان هي زينة رمضان معاها الخيط تبعها، تتعلق بالصالون. كمان هاي علبة تقدموا فيها الكعك، هيها مكتوب عليها عيد مبارك إذا رايحين زيارة. كمان هدول الأطباق الورقية بمناسبة رمضان من الأكشن. يا رب تكون عجبتكم مشتريات. كل سنة وانتم طيبين.